اليوم ريال مدريد راح يفوز، ولا تقول ليش. ما شاء الله عليهم، ريال مدريد ما يخسرون، بكل مبارياتهم يفوزون، بالابطال، بالليغا، بالدور الاسباني. ما شاء الله عليهم، مو لواعيب ضيم ضيم، كفيلك الله مو لواعيب ضيم. واليوم راح يلعبون ويا التيشة ويا الفيشة، راح يشلعون منهم الفيشة. انا اقول لك احفظ الفيد يمك واحفظ حسابي يمك وارجع لي بعد المباراة. اليوم ريال مدريد راح يفوزون، راح يفوزون، راح يفوزون. غير هيك ما يفيد ويا ريال مدريد. خلينا نضربهم عين، لانه بعد ما يفيد وياهم، كل شارة ما تصير لهم. خلينا نضربهم عين، بنك الله يزوملون، يحششون، ينصابون، يخسرون. ماكو هيجي تماسيح عمو، مو لواعيب، والله العظيم مو لواعيب، ضيم ضيم. اليوم ريال مدريد راح يفوزون، انا اقول لك راح يفوزون. كل مرة اقول يخسرون ويفوزون، هالمرة اقول يفوزون بلكي يخسرون. وارجع لي بعد المباراة.